السلام عليكم. معكم الام المغربيه كترحب بكم. نزولا عن طلب العديد من المشاهدين اللي كيتشكاو من الكحه والسعال في هذا البرد هذا، رغم استعمال الدواء. فالسيرو انواع ديال السيرو، يعني واحد السيده كتبت لي كاع انواع ديال السيرو استعملتها ما لقاتش معها حتى شي نتيجه. اذا كاين واحد الطريقه اللي تقليديه ومن القديم كيستعملوها وفعاله يعني بالتجربه عن تجربه. اذا الاساس ديالها وهي القرنفل. اذا انا غنعطيكم الوصفه للكبار والوصفه للصغار. انا غنبدا بالوصفه ديال الكبار. الوصفه ديال الكبار يعني سهله. غناخد ملعقه كبيره ديال القرنفل، وغادي نوضعها في نصف لتر من الماء ساخن. يعني نصف لتر ساخن غنوضعو في ديك ملعقه كبيره ديال القرنفل، وغادي نغلقوا هذيك الاناء اللي وضعنا فيه او القاروره، وغنخليوه حتى يبرد. ومن الاحسن الطريقه التقليديه هو انهم كيستعملوها في الليل وكيخلوها تبات ليله كامله، وفي الغد كيشربوا هذاك الماء على طول النهار. فهو فعال يعني يعني الا جربتوها غادي تشوفوا النتيجه من اول يوم ان شاء الله. يعني الكحه صافي كتنقص في ظرف يومين او 3 ايام راه كتختفي. يعني حتى ديك الكحه ديال 3 شهور 4 شهور ما كتبقاش. يعني واحد الماده فعاله كاينه في هذا القرنفل هذه، يعني عظيمه كثيره بزاف. عندي هنا الوصفات ديال الاطفال. فغادي ناخذ زيت الزيتون، غنوضعوا فيه 5 ديال الحبات ديال القرنفل. اذا ناخذ 5 ديال الحبات على هذا الشكل، وكنوضعوهم في الزيت، يعني زيت الزيتون على هذا الشكل هكذا. وكنخليو هذاك القرنفل كنخليوه راه كيطلق الريحه ديالو في الزيت، كيطلق الماده الفعاله ديالته في الزيت. سبحان الله العظيم، الزيت الزيتون كيتفاعل مع جميع المواد. ومنين نبغيو نعطيوه للاطفال غندفيوه، ماشي غنسخنوه، غير يدفى. يعني تحيد منه غير ديك البروده، غير كيدفى كنهزوه يعني بسرعه. وكان معلقه كبيره ديال زيت الزيتون هكا اللي فيها القرنفل غير كندفيوها، كنزيدوا عليها ملعقه صغيره من العسل، كنخلطوهم وكنعطيوهم الاطفال 3 مرات في اليوم. هذه هي الخلطه، او هذه هي الوصفه انا اللي شخصيا كنعطيها لولادي. انا مع السعال ومع الكحه ما كنحتاجش نمشي للطبيب نهائيا. يعني الزكام وهذا الشيء راه ما كنمشيش. هذا الشيء راه زيت الزيتون سبحان الله العظيم، وعنده واحد الفعاليه كبيره، ما كنحتاجوش السيرو مع العسل ومع هذوك 5 حبات قرنفل. فانتم غادي تشوفوا سبحان الله العظيم يعني الشفاء التام. وتبقاو تعطوها لهم وقايه مره، يعني مرتين في الشهر او مره في الاسبوع. يعني وقايه الاطفال كيدوزوا هذيك الفتره ديال الخريف والشتاء يعني بسلام وبامان، ما كيمرضوش ما حتى شي حاجه. اذا كنتمنى باش تكون الفكره تكون وصلات وتوضحات. كما قلنا ملعقه كبيره في نصف لتر من الماء الساخن بالنسبه للكبار. يعني اما تبات ليله كامله او خليوه حتى يبرد وشربوا هذاك الماء، راه فعال، راه كيقضي على داك السعال على الكحه. بالنسبه للاطفال الصغار 5 حبات في زيت الزيتون، يعني كاس بحال هذا كاس كان ديال الشوكولات. وكنزيدوا عليه ملي كنبغيو نعطيوه لهم ندفيو واحد الملعقه كبيره، نزيدوا عليها ملعقه صغيره ديال العسل ونعطوها لهم. راه كتجي لذيذه، راه كتجيهم لذيذه الاطفال. هذه الطريقه كتجيهم لذيذه وكتيبغيو يشربوها، وان شاء الله يكون عليها يعني الشفاء. وكنتمنى الشفاء للجميع، لان الامهات كثار والمشاهدين كثار كتبوا لي. فهاد المواد اللي كنعطيكم انا راها فعاله، يعني غير استعملوها، جربوها وردوا عليا الخبر، نتوما غادي تلقاو ان شاء الله نتيجه. ما تنساوش يعني يعني تدعموني وتشتركوا في القناه، والى اللقاء.